حين نأتي بعد فاتحة الكتاب نجد أن التي تليها في النسق المصحفي سورة البقرة. سورة البقرة الاسم نفسه عجيب، وخاصة في بيئة عربية لم تكن البقرة في يوم ما من حيواناتها ولا أنعامها، ما يعرفوش البقرة دي خالص. ونجد أنها مدنية، مع أن كان المنطق أننا نجيب سورة إيه؟ مكية، لأن هو قال لك لا، كلمة مكي ومدني دي لازم نفهمها شوية. مكي ومدني يعني إيه؟ طب إحنا نعرف مكة ونعرف المدينة كمكانين مقدسين، ده مطلع النبوة وده مهاجر النبوة، وده فيه المسجد بيت الله وده المسجد النبوي. لما نقول مكي ومدني في القرآن لازم نلحظ أن فيه حدث وفيه مكان للحدث وفيه زمان للحدث. احنا قلنا ان كل فعل من الافعال لا بد ان يكون له زمان يقع فيه ومكان يقع فيه، اللي بنسميها الظرف. ظرف زمان ولا ظرف؟ حين تقول كتب يبقى لازم كتب دي لها ايه؟ زمان، الماضي، مش كده ولا لا؟ خلاص كده. طيب كتب في ايه؟ وهو في الفصل ولا في المسجد ولا في الشارع ولا في البيت؟ يبقى لازم كل حدث له ايه؟ زمان ومكان. مش بس كده، له زمان وله مكان، ولازم يبقى له فاعل، وإن كان متعديا يبقى له مفعول، مش كده؟ وله سبب يدفع إليه، مش كده ولا إيه؟ سبب يدفع له، وله قوة تقدر عليه، ولا إيه؟ يبقى خدنا كام دلوقتي؟ فاعل، مفعول، زمان، مكان، سبب، قدرة على الفعل. ما دام العناصر دي لكل حدث يبقى الإنسان لازم يكون مؤدب. فإذا ما أقبل على أي فعل فلا يجب أن يقول أفعل كذا، لأنه لا يملك واحدا من هذه العناصر. لا يملك أن يبقى فاعلا، يمكن يموت. أنا أذهب غدا إلى المكان الفلاني، نقول له يا شيخ أنت تضمن أن تبقى أيها الفاعل؟ ما تضمنش دي، يبقى العنصر ده راح منك. ادي عنصر. العنصر الثاني مثلا هقابل فلان، طب وانت افرض انك انت فضلت، تضمن ان فلان ده يبقى فاضل اللي هو المفعول؟ لا. طب انا هقابله في الهيلتون، يمكن تجي له قنبله بكره ما نشوف. والله اذا المساله كلها، طب السبب هتعمل عشان ايه؟ عشان ما يمكن يتغير السبب. طيب افرض كل دي اتوجدت ولا عندكش بقى قدره، جالك شويه مرض كده وحشوك، الله، يبقى اذا انت ما تملكش اي عنصر من عناصر الفعل. اذا ربنا بيقول اتأدب بقى ما دمت لا تملك عنصرا من عناصر الحدث، اياك ان تقول اني فاعل ذلك غدا، وقل الا ان يشاء الله. يبقى ساعة تقول الا ان يشاء الله عصمت نفسك من الكذب. فاذا لم تفعل تقول ما شاءش ربنا، ويبقى ما افتتش على شيء لا تملكه. يبقى ما دام الحدث عايز ايه؟ زمان ومكان. نزول القرآن بقى حدث عايز زمان وعايز ايه؟ وعايز مكان، كلام على الاول، وعايز فاعل وعايز منزل عليه اللي هو محمد، وفاعل هو مين؟ وهو الله، مش كده ولا لا؟ وعايز سبب وهو هداية البشر، مش كده؟ وعايز قدرة من الفاعل. كل الأسباب مواتية لله، كل الأسباب مواتية لله. بقي الزمن والمكان. ايه الزمن والمكان ده؟ أم قال لك إن اعتبرت الحدث بالنسبة للزمن فتقول القرآن ده مكي أو مدني. إذا كان القرآن قد جاء قبل الهجرة فقل هو مكي، لأن الزمن كان قبل الهجرة. وإن اعتبرت المسألة بعد الهجرة قل ده إيه؟
يبقى تقول هو مدني وإن نزل بمكة، والمدني ما كان بعد الهجرة. خلاص، ده كلام على الأول. ده أنا اعتبرت مين؟ أنا اعتبرت الإيه؟ الزمن. وأنا اعتبرت المكان. ما احنا عايزين ظرفين، ظرف زمان وظرف مكان. إن اعتبرت الزمن يبقى، وإن اعتبرت المكان يبقى المكي ما نزل بمكة وإن كان في عصر المدينة. مفهوم؟ والمدني ما نزل بالمدينة وإن كان في عصر مكة، مالناش دعوة، وإن كان دي ما يجيش. مفهوم؟ يبقى إذا مرة تعتبره مكي، أدي الخلاف. وبعدين يقول لك العلماء مختلفين في المكي، ما يتفقوا على المكي والمدني. تقول له يا شيخ بالاعتبار، أتريد الزمان أم تريد المكان؟ أتريد الزمان؟ فإن أردت الزمان فالمكي ما نزل قبل الهجرة، والمدني ما نزل بعد الهجرة، وإن كان العصر مختلف. مفهوم؟ يبقى مرة تعتبر الزمان ومرة تعتبر الايه؟ والشيء إذا كانت جهته منفكة لا يقال فيه تناقض. ما دام الجهة ايه؟ إذا هو ده يقول لك، ده يقول لك بعض الناس يقول على دي مكي وبعضهم يقول عليها مدني. بيختلفوا ايه؟ كله باعتبارين يا اخوي. مكة عندنا لأنه يعتبر الزمن، ومدني عندنا لأنه يعتبر المكان. يبقى ما فيش خلاف. يبقى ما تقعدوش تتصيدوا الخلاف للعلماء المسلمين عشان تشككوا في كلامهم. لازم ان انتم تفهموا ان لما تكون الجهه منفكه يبقى لا تناقض في الحكم. الجهه منفكه يبقى ما فيش فيه ايه؟ تناقض في الايه؟ في الحكم. طيب نلاحظ ان البقره اللي هي اطول سوره ومن اوائل ما نزل بالايه؟ بالمدينه. ما دام هي من اوائل ما نزل بالمدينه يبقى لازم يلمح فيها الطابع الايه؟ المدني. والطابع المدني حين يلحظ لا يهمل الاصل في الطابع المكي، لان الطابع المكي ركز كل جهده في العقيده مش في الاحكام، لان الاحكام انما جاءت لتنظم حركه حياه لمجتمع ايماني. مجتمع ايماني لسه ما ايه؟ ما جاش. احنا عمالين بنلصم في العقيده الان. لكن هل اذا ذهبنا الى الطابع المدني نخليه من الطابع المكي؟ لازم يجي برضو العقيده بقى ونروح مفكرينهم بالعقيده. اللي خلى المساله لها اهميه ايه؟ ان الطابع المكي كان يجابه وثنيين بتوع اصنام كفار ما لهمش صله بدين السماء، او صله بدين السماء بهتت على فتره من الرسل. لكن في المدينه هيعالج جماعه لها صله بدين السماء، وهم اليهود، وهم اهل كتاب، وبيقولوا ان احنا عندنا وعندنا، وبيدلوا على العرب كلهم بانهم احسن منهم لانهم يعلمون الكتاب والى اخره. اذا فلا بد ان يكون في ذلك الطابع المدني انه يواجه امرين: يواجه قوة كافرة ملحدة، ويواجه قوة كتابية. هذه القوة الكتابية لو نظرنا إليها لوجدناها وإن كانت فيها خصومة للإسلام إلا أنها كان بها الفتح للإسلام. ودي من قوة الحق حين يسخر عدو الحق في خدمة الحق. اليهود اللي هم هيجوا يقفوا من الإسلام هذا الموقف هم السبب في الفتح الإسلامي، عشان ربنا بيقول إنني أقدر أنفذ حقي من غبائكم. يقوموا هم الرسول صلى الله عليه وسلم بعد أن ماتت زوجه خديجة رضي الله عنها ومات عمه أبو طالب، فقد النصير في الخارج وفقد السكن في الداخل. خديجة كانت بتريحه سكن له، كل ما يكون تعبان من حاجة تهدهده عليه وتحنه وتعطف وتخلي له المسائل كده يقدر يستقبلها كده استقبال، ولها فقه وإن كانت لسه من الإسلام ما لها فقه بفطرتها وبعقلها. لما يجي يقول لها أنا أخاف إن يكون اللي جاي لي ده من الوحي، يعني حاجة من الأشياء اللي بتصيب
تقوم دي تستنتج تقول له انك لا تصل الرحم، مش كده؟ وتكسب الايه؟ المعدوم، وتحمل الكل، وتعينه على نوائب الدهر. اللي يعمل كده ربنا يسلمه ابدا. الله استنباط وقياس، استنباط وقياس. جابته منين ده؟ الفطره السليمه الناضجه، علشان تفهم ان سنها كان مقصودا في زيجة رسول الله منها. السن الكبير ده ال40 سنه وهو سن 25 سنه دي على غير الطبيعه في زواج الشباب. الشاب عايز يتجوز واحده سنها اقل ب15 سنه، مش واحده اكبر منه ب15 سنه. انما دي اعداد الهي، لان رسول الله ستمر به فتره في سن ال40 مش عايز ام تاخده كده على صدرها وتهدهده. طب لو كان متجوز بقى بنت صغيره وقالوا الحاله دي كانت تقول للراجل جرى له ايه، شوفوا اللي مش عارف. انما دي كانت تقول له لا يسلمك الله ابدا، ما يسلمكش. ولما يجي مثلا يقول لها ده بيجيني الوحي وبيقول لي، قالت له طيب هل اذا جاءك الوحي تستطيع ان تخبرني؟ قال لها نعم. فلما جاء الله جاء يا خديجه، فاخذت رسول الله في حجرها وقالت له اتراه؟ قال نعم اراه. فكشفت عن نحرها قالت له اتراه؟ قال لا. قالت اذا ليس بشيطان وانما هو ملك. ملك ليه؟ قال لك لان الشيطان لو كشف كده وقح ما كانش يختفي، انما كونه اختفى يبقى ده دليل على انه يبقى مش شيطان اطمئن. من الذي كان يستطيع ان يفهم هذا الفهم ولا ان يخرج الموقف هذا التخريج فيطب وتاخده وتروح لورقه؟ اذا فحينما ماتت خديجه فقد الايه؟ السكن، الراحه، الاطمئنان. ولما مات ابو طالب فقد النصير اللي كان حميه من العرب. يبقى ظل رسول الله بقى يتردد عشان يشوف مين يحمي. راح الطائف فلم يجد. ده يدلنا على ان الانسان حين يستنفذ اسبابه خلاص اللي ربنا اداها له خلصه، يقوم يعرف ان لهم فيه مسبب وهو الله، ما ييأسش. يقوم ربنا يجيب له النصير لحده. هو راح للنصير فعز عليه النصير. يقوم لما عمل اللي عليه وتعبوا في الطائف ورجع، يوم يجي في ايام الحج بقى ويجي في العقبه ويجوا له الجماعه بتوع مين الاوس والخزرج ويقابلوه ويدوا له المعاهده ويامنوا بيه ويروحوا على الايه المدينه. طب ايه اللي جابهم؟ الله وحمق اليهود وغباء اليهود من اعدائه. قاموا حينما سمع وفد المدينه في العقبه ان فيه رسول بيقول انا رسول اسمه محمد، قالوا اسمعوا انه النبي الذي توعدتكم به يهود. ما هو كانوا من قبل يستفتحون به على الذين كفروا، قبل ما يجي كانوا يقولوا للكفار سياتي نبي اخر الزمان نتبعه ونقتلكم به قتل عاد وإرم. فحينما سمعوا قالوا لعله النبي الذي توعدتنا به مين؟ فهيا نسبق اليه لنؤمن به قبل ان يسبقونا. والله. ويجي له بقى الوفود ويروح على الايه؟ على المدينه ليواجه بقى عداوه من لون جديد، عداوه جاهله في مكه، انما هنا عداوه عالمه في المدينه. يمكن ولا بد ان الطابع بقى الايه؟ المدني يبرز. هذا الطابع يبرز في صور متعدده. بده رب الجماعه الاسلاميه على ان ينهضوا بالدعوه في وسط مين؟ عدوين. العدو الاول من الكفار اياهم، والعدو الايه؟ الجديد اللي هو اليهود. يلاحظ ان السوره حينما تكلمت عن ثلاثه اصناف، المؤمنين والكافرين والمنافقين. النفاق ده ظاهره لم تكن في مكه، وانما جاءت ظاهره في المدينه. ازاي؟ ومن اهل المدينه مرضوا على النفاق لا تعلمونهم الله يعلم. السبب ايه؟ ما تجيش في مكه
ويجوا في المدينة اللي هي منطلق الإيمان، نقول له نعم خليك فاهم ما هو النفاق. النفاق ده هو ايه؟ ده النفاق يبقى فيه قوة تنافقها. انما مكة كانوا مستضعفين، مين اللي هيدعي انه مؤمن وهو كافر عشان ينافق مين؟ ده هم ضعاف. اذا فالنفاق في المدينة ظاهرة القوة للإسلام. يعني وجد النفاق في المدينة لأن الإسلام أصبح قوة، والقوي هو الذي ينافق، أما الضعيف فلا ينافق. يبقى إذن ظاهرة وجود النفاق في المدينة دي ظاهرة صحية لمين؟ صح، ظاهرة صحية للإيمان، ودليل على أن الإيمان حتى من لم يعتقده قلبا ادعى أنه مسلم قالبا. ده كفاية كده للإسلام. إذن فالسورة كانت ولا بد أن تعالج هذا، ولذلك ركزت بعدما ركزت على خلق الإنسان الأول في آدم وقصته، ركزت على اليهود، وركزت على إبراهيم، وركزت على بناء البيت، ثم أخذت شيئا من الأحكام اللي يناسب العهد المدني. الخمر مثلا، الأهلة يسألونك عن الإيه؟ عن الأهلة. الجهاد، ألم تر إلى الذي، كل الدين، الربا، كل دي بقت إيه؟ بقت أحكام ما كان الإسلام يتعرض لها في مين؟ في مكة، لأنه كان في مكة قد اهتم كل الاهتمام بماذا؟ بعقائد. يبقى فهمنا جو الصورة العام. حين تأتي إلى موضوع السورة تجدها برضه استهلت بسم الله الرحمن الرحيم، وقلنا أهي آية منها على الخلاف أم هي جاءت للفصل بين السور. وبعد ذلك جاء في أولها ألف لام ميم. كم حرف؟ 3 حروف. ودي ما هي الوحيدة اللي بدأت بهذا. برضه آل عمران بعدها هتبقى برضه، وبعدين في ألف لام ميم صاد، وفي بعدين في ألف لام راء، وبعدين في ألف لام ميم راء، مش كده؟ وفي كاف هاء عين صاد، وفيه مثلا طه، وفيه ياسين، كده ولا لا؟ وفيه نون، وفيه حاميم، وفيه حاميم عين سين قاف، وفيه طاسين، وفيه طاسين ميم. صور كتير بدأت بهذه الحروف. لما يجي بقى واحد يسألك يقول لك ما معنى هذه الحروف؟ تقول له السؤال غلط. السؤال خطأ، لأن الحرف لا يسأل عن معناه، وإلا فقل لي ما معنى ام في الإنجليزية وما معنى ار. الحرف بذاته لا يسأل عن معناه إلا إذا كان حرف معنى. فيه حروف اسمها حروف إيه؟ مبنى وحروف معنى. افهموا دي شوية. معنى حرف المبنى يعني هي اللي نكونه ومن غيره ونكون كلمة. كتب مكونة من الكاف ومن التاء ومن الباء. تسمى هذه الحروف حروف إيه؟ يعني أن كلمة كتب مبنية من 3 حروف: الكاف والتاء والباء. الكاف ليس لها معنى في ذاته إلا أدائها للصوت، والتاء كذلك والباء كذلك. لكن لما أقول محمد كزيد تبقى الكاف هنا دلت على إيه؟ تشبيه، يبقى حرف معنى ده مش حرف مبني. كتبت بالقلم تبقى البه دي غير البه في كتبه. البه في الكتبه حرف مبنى، يعني بنبني منه الكلمة، ملوش معنى إلا أنه نعم ملوش معنى إلا أن نبني منه الكلمة. إنما كتبت بالقلم دي الباء دي الاستعانة، مش كده ولا لا؟ طيب مثلا الأمر لله، تقوم تقول اللام ده هي للملك، مش حرف مبنى، ده حرف إيه؟ معنى. إذن فحروف المباني غير حروف المباني لا معاني لها إلا الدلالة على الصوت بس. حروف المباني وحروف المعاني لها دلالتها الاصطلاحية. دلالتها مثلا في دي بتدل على الظرفية، من تدل على الابتداء، إلى
تدل على ايه؟ انا سرت مثلا من القاهره الى الاسكندريه، تبقى من دلت على ايه؟ الابتداء، والى على الاستعلاء، مش كده؟ تبقى دي اسمها حروف ايه؟ حروف معاني، مش حروف ايه؟ مباني. هنا بقى الف لام ميم، دي ايه؟ هتعتبرها حروف ايه؟ حروف مباني، يبقى لا معنى لها. يبقى الذي يقول لك ما معنى الف لام ميم تقول له انت ما انتش فاهم. الحرف حين يكون للمبنى لا معنى له. انما قل لماذا بدأ الله هذه الصور بحروف المباني هذه بس، انما ما تقولش معناها ايه، لان ما يبقاش لها ايه؟ ما يبقاش لها معنى. ده عندنا احنا، وان كان بعدين هيتبين ان لها معاني عند قائلها. هيبقى لها معاني عند قائلها، عند قائلها. يوم نيجي نقول له طيب الف لام ميم، كلنا حين تعلمنا كنا لما نتعلم الكتابة يوم يجي اللي بيعلمنا يقول لك كتب اشتهجاه. اشتهجاه يعني ايه؟ قول لي حروف. يعني كتب دي مكونة من ايه؟ تقول له كاف فتحة ك، مش كده؟ وت فتحة تا، وب فتحة، يبقى انت اشتهجتها. اذا الأمي والمتعلم ينطق اللفظ، والفرق بين المتعلم والأمي أن المتعلم يعرف مما كون هذا اللفظ من حروف المباني، إنما الأم ما يعرفش. الاثنين بيقولوا أكل وكتب وشرب وراح وجه، إنما المتعلم هو اللي يقول راح، يقول دي ما من راح ألف، مش كده؟ وحاء. الأم ما يعرفش الحكاية دي. الله، إذا إنما يقولها هو إذا يجب أن تفرق بين اسم الحرف ومسمى الحرف. اسم الحرف ومسمى الحرف. كتب كمسمى، اسمها ايه؟ كاف مفتوحة، انما مسماها ايه؟ ك، والتاء، تاء دي مسمى، اسمها ايه؟ تاء مفتوحة. اللي انت بتقول اشتهجها بقى تاء، يعني قول اسمها ايه؟ وباء ما هو بيقولها الام الاخر، مش كده؟ انما المتعلم يقول لك باء مفتوح، المتعلم يقول باء مفتوح، انما الامي ينطقها فقط. اذا فالامي والمتعلم يشتركان معا في نطق مسمى الحرف، انما اسم الحرف ما يعرفوش الا مين؟ الا المتعلم. الا مين؟ المتعلم. يوم لما يجي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ويجي يستهل مثلا سوره من سور القران، يقول الف لام ميم، وهو لم يكن متعلما بشهاده الجميع، فمن علمه اسماء هذه الحروف؟ مين اللي علمه اسماء هذه الحروف؟ يبقى توقيفي، سمعها، ولذلك بتنطق نطق خاص كمان. ما بقولش الف لام ميم، بل التوقيف على انها ايه؟ الف كانها حاجه مستقله خالص، ولام كانها يحصل السكون، يعني تقف عليها. يبقى ما دام تقف عليها على الف دي يبقى لازم لها معنى، مش واخد بالك؟ لان معنى انك تقف يبقى معناها ايه؟ ولذلك لما النبي عليه الصلاه والسلام يقول ايه؟ انك لما تقرا القران يبقى لك بكل حرف حسنه. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن أقول ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ده كل واحدة لها إيه؟ وهذا هو السبب في أنك تقرأها بالسكون، ما بتقرأهاش وبعضها ألف لام ميم، تقول ألف لام ميم. حين تقول لي معانيها إيه؟ أقول لك ما تقولش معانيها، قول لماذا جاءت هنا بس. لماذا جاءت هنا؟ أقول لك جاءت هنا علشان تثبت إن محمد بشهادة الجميع أمي، والأمي لا يعرف إلا مسمى الحروف، ولكن لا يعرف اسم الحروف. فحين ينطق محمد باسم الحروف، بأسماء الحروف، وينطقها ساكنة، ويفرق بين ألف لام ميم في أول البقرة،
وألم نشرح لك في أول سورة الانشراح، مع أن الصورة واحدة يدل على أنه توقيف من الله يقول بلسانه ما يسمعه عن الحق بأذنه. أسأل الله أن يوفقنا في كل ما نأتي وفي كل ما ندع، وإلى لقاء آخر إن شاء الله.